الحيوانات ده سامح فيها، احنا بنحط الكابس ده عشان ده كده مؤقت يعني اسبوع ولا قدام. هنعمل ايه بس؟ هنعمل ايه يا حبيبي؟ دقيقة واحدة. تعالى كده. اوعى كده. اوعى يا مسعود. محمد. نزل نزلها تحت شوية. نزلها تحت شوية. اوعى كده. يلا ابدا بقى الهيط. يلا يلا شجف الكمية. شيل التوبة دي، شيل التوبة دي. هات كده، هات سعيد. بقول لك ايه؟ ما تعرفش ايه هم؟ امسك كده.